يا مساء الفل والجمال على الحلوين. النهارده هنعمل مع بعض وهي ناجتس العيش الفينو. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش تفعلوا زر الجرس وتدوسوا اشتراك عشان يوصل لكم كل جديد. هنا جبت صدرين من الفراخ غسلتهم غسله محترمه وبالميه والملح والخل، ودلوقتي انا بخليهم من العظم. لو انتي ما عندكيش فراخ بانيه او كده او صدور مخليه، انت ممكن بنص فرخه من عندك ممكن تخلي الفرخه من العظم علشان تقدري ان انت تعملي بيها وادي ده اول جزء من الصدر. هخلي بقى الصدر التاني عشان نبتدي بعد كده نعمل التكات والحركات اللي هو الزبادي والعيش الفينو واللبن بقى وايه، وهندخل في الجامد قوي. ادي كده ده الصدرين خلاص. ادي العيش فينو ده انا مش محتاجاه اصلا، 4 ترغيفة بتوع المدرسة ما استعملتهمش. هبتدي بعد كده اقطعهم وبعد كده احط عليهم شوية لبن لغاية ما العيش يطرى معايا شوية. هنا خلاص قطعته كده خالص تمام لغاية ما بقى ايه قرب يبقى قطع صغيرة زي ما انتم شايفين. وبعد كده هبتدي اجيب اللبن اهو هحطه على العيش كله. يا دوبك بس ايه هطريه علشان يقدر يعمل معايا عجينة، واحط عليه بعد كده الزبادي. هنا ما حطيتش الزبادي كلها، حطيت تقريبا يعني بالتقريب كده 3 معالق. انت عامه هتحطي الزبادي لغايه ما تحسي ان العيش طري معاكي، بعدها بقى تروحي يعني ما تحطيش بالتقريب كده 2 أو 3 معالق. خلاص. بتحطي بعد كده شوية مستردة. المستردة دي للاختيار، يعني انت حابة تحطي مستردة اوكي، مش حابة خلاص. وبعد كده هبتدي احطهم في الكبة. الطريقة دي معمولة مخصوص للناس اللي عندها عيش فينو، فبدل ما تاخديه وتعمليه في البصمات لا ممكن تدخليه في أكلة، فاحنا المرة دي دخلناه في الفراخ. يبقى هنا كده العيش ده هبتدي افرمه محطوط عليه لبن وزبادي ومستردة، عشان بعد كده هبتدي احط الفراخ مع العيش واللبن والزبادي والمستردة عشان تبقى عجينة معايا حلوة. وادي ده اخر دفعة من العيش. وبعد كده هبتدي احط الفراخ اللي انا خليتها من العظم اللي هو الصدرين دولت تمام. هي طبعا الكبة مش مكفية فانا فرمت الحاجة على 2 مرات. وبعد ما فرمت الفراخ يبقى احنا كده فرمنا العيش والفراخ. دلوقتي هنحط عليهم بصمات. احنا لسه ما عملناش البهارات بتاعتنا. البصمات معايا هتبقى زي ما انتم شايفين كوباية اهي من البصمات، ده حسب كمية الفراخ اللي معاكي، علشان بعد كده هنعمل العجينة الحلوة اللذيذة اللي هي تظهر دلوقتي اهو. بقت عجينة انما اورجانيك، تقدري بقى تشكليها زي ما انت عايزة بالزيت وكل حاجة. احنا عملناها عجينة بس هنبتدي نحط عليها البهارات بتاعتنا، ودي شوية زيت علشان نعمله بالعجينة. باخد جزء من العجينة وبعد كده اروح عاملة على ايدي شوية زيت، وبعد كده اشكلها على الوردة او الغطا. بس الغطا ما كانش حلو معايا، فروحت عاملاها شوية وردة وشوية عاملة زي الطعمية كده زي جرين برجر. يعني اي حاجة عندك بتشكليها. انا كان عندي شوية اشكال بس ضاعت مش عارفة راحت فين عندي، عايزة ادور عليها، لكن اللي لقيته عندي عملت بيه شوية على ايدي وشوية على هيئة وردة وشوية في الغطا ده. تمام. شايفين بقى بعمل ايدي بالزيت قبل ما ابتدي اعمل العجينة. ادي هنا دلوقتي بشكل اهو الوردة. بعد ما بعمل الرسمة بروح شايلة الوردة، وما بتمليش الوردة على الاخر، بتمليها للنص عشان وانتي بتحمري الوردة ما تبقاش العجينة عالية، مش هتاخد التحمير كويس او السوا كويس.
وادي دي تاني واحدة بنعملها مع بعض. سهلين جدا يا جماعة، ممكن تعمليها على ايدك، ابسط حاجة يعني. بس الاشكال بيبقى شكلها لذيذ وبتعجب الاطفال. وهعمل كل الكمية اللي معايا بالمنظر ده. ادي واحدة جديدة هي كمان هنعملها. ودينا كده خلصنا الكمية بتاعتنا، وهنبتدي نحمر الفراخ بتاعتنا في الزيت. انا كنت مشغلة المقلاية ومسخنة الزيت. تمام، فهنبتدي بقى نحمر وخلاص. سهلة جدا يا جماعة، ما فيهاش اي حاجة خالص. تمام، قبلها هنضرب بيضة، وبعدين هنحط عليها ملح وفلفل، وبعد كده هنجيب الدقيق والبقسماط. ادي اول قطعة اهي معايا، حطيتها في البيض، وبعد كده الدقيق والبقسماط. بصوا بقى، انا بعمل حاجة حلوة قوي. انا بحط الدقيق على البقسماط الاتنين بشكلهم مع بعض كده في المعلقة، واروح عاملاهم على بعض. يعني الاول بعمل بيض، وبعدين دقيق مع بقسماط، الاتنين مع بعض في طبق واحد، بتبقى اسهل. وبعد كده هروح محضرة المقلاية وحاطة شوية زيت. خلاص، وهنا الزيت ده سخن، ورحت بقى نازلة بقطع الفراخ. اسيبها تاخد وش على الجنب الاولاني، وبعد كده اروح عاملاها على الجنب التاني. وهنا كده اتحمرت اهي الجنب الاولاني، بقلبها بقى ايه الجنب التاني. الاولاد هيحبوا الوصفة دي، وسهلة جدا، ما فيهاش اي حاجة، لان هي بتبقى مقرمشة من بره وبتبقى طرية من جوه. يعني طعمها لذيذ جدا جدا، واي طفل بيحب الفراخ الناجتس، فلما تعمليها في البيت احسن لك وانضف لك واوفر لك. هبتدي بقى، جبت بعد كده الطبق عليه مناديل اللي هي بتاعه المطبخ، ورحت نازلة حط عليها الفراخ. وخلاص كده حمرت الفراخ، وبقى مايو ما ينفعش تعمل من غير ما تدوق. طعمها يا جماعة خطير، حلوة جدا جدا جدا، وبتعجب اي طفل ولذيذة. ولو عندك العيش فينو مش محتاجة، ممكن تدخليه في الوصفة. فيعني هي حلوة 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 يعني. جربوها بقى يا جماعة، وان شاء الله الوصفة هتعجبكم. وما تنسوش بقى تفعلوا زر الجرس وتدوسوا اشتراك، وبألف هنا يا حلوين. باي باي.